السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم مسمن في الفران عامر بالخضره والجبن، كيجي معلك ولذيذ ما تشبعوش منه. اول حاجة كناخذوا مقيله كنديروا فيها شوية الزيت، كنديروا البصله بالزايد، شوية ديال البورو الا بغيتو، دريس ديال الثومه اولا الثومه بودره، وكنديروا الملح والبزار وكنشحروهم مزيان. كنزيدوا خيزو والقرعه محكوكين والفلفله ملونة. تحميره fumée كتعطي بنه واعرة، الا ما عندكمش ديروا العادية. درت هنايا شوية ديال الزعتر ومعدنوس يابسين وشوية ديال الهريسه اختيارية. كنصفيو هذيك الزويته مزيان نحتاجوها من بعد. شعرية الرز من بعد ما كبينا عليها الماء طايب وصفيناها. يمكن لكم تزيدوا حتى الزيتون خضر او الطون، انا في الدار ماشي كلشي كياكلو. عجينه المسمن سبق ليا ودرتها معكم، كنخليهم يرتاحوا. من بعد كنسرحوا المسمنه عادية بالزيت وكنتنيوها على شكل مربع كما غنديروا المسمن عادي. كنديروا الكمية كاملة، كنسرحوا المسمنه الاولى وكنوضعوا فيها الجبن باش كيعطينا التعليكه. كنديروا العمارة، كنجمعوا لها القنيتات بربعه هكا على شكل ظرف، وكنقرصوها بهذيك الزويته اللي شاط لينا من الحشوه.